يعني مرت عمي الشغلة ما في من وراها خازوق؟ لك خازوق ايش؟ فكونا الشمع الاحمر من على المطعم، جيب حدا غريب يعني. بس مرت عمي انا نفسي على الاكل بقرب، بكره بطفش لك الزباين. انا بلف الساندويش وانت بتقعد على الكاجوز واللبن يا كان. انا روح قلبي غب اللبن ولف السندويشات قدام بعضهم واعمل لهم بيضة حمراء القازوزة، بيضة حمراء القازوزة، طلعت ما طلعت، فارت ما فارت. بفور الدم شيتك، الكازوزة الناقصة بخصمها من اجرتك. قوموا خلينا ننظف المطعم، يلا يلا. ايوه ايوه. مرحبا سيد ريبال. اهلا ابو صقر، خير ان شاء الله. شو في؟ ليش مالك بالشغل؟ اليوم العطلة ليش؟ خير خير شو؟ المعلم عازم جماعة على السونا، بده اياك تمسج لهم، ادخنا حتى لقيناك. يا رجل انا تارك عنواني عندكم، ليش ما اعطوكم اياه؟ إيه شو هالعنوان هاد؟ عمرك شفت عنوان حارة الخزان؟ مين ما سألت بيدلك، حط تليفونك يا اخي. انا ما عندي تليفون، انا لو كان عندي تليفون كان ابو زيد خالي. ما بدها شيء، احكي مع المعلم وثاني يوم الصبح بيكون راكب. الو، مين؟ نعم موجود. تكرم ريبال، قوم طالبينا. خود. الو، اهلين سيدي، اهلين سيدي، امرك سيدي، حالا حالا سيدي، طبعا سيدي، امرك سيدي، مع السلامة سيدي. مين؟ سيدي يعني مين في غيره؟ شو بده؟ عازم جماعته على الساونا. ريبال، ايه لحظة ريبال، قل له يدبر لنا تلفزيون من المؤسسة بدون ما نوقف على الدور. هلا محرزة شغل سيدي بهيك شغلة بلا طعمة، أي واحد من المرافقة بيجيب لنا تلفزيون، اي مو محرزة. مو محرزة؟ لكن بس شاطر يغير لك اسنانك مشان تلفظ السين سين. محرزة؟ ايه طبعا محرزة، لأنه كنت أحكي وما يفهم علي. هديك المرة عم نقول له أنا عم بعمل له المساج، عمل له شو؟ سخسخت سيدي، فهمها غلط، كنا حنروح حالنا. قام قال لي روح ولا روح ساوي اسنانك تضرب بالموديل. الناس بتاكل كمام بتبيع كل شيء عندها، امك بتاكل كمام بتشتري تلفزيون. شو عرفك؟ بجوز بس انتين مشتريه. وشو بدها بالانتين اذا ما في تلفزيون؟ بتفهم العالم انه عندها تلفزيون من غير ما تخسر حقه، يعني بتربح سمعه ببلاش. بلاش. واحد، اثنين، ثلاث. لك لا تفتحي نزيهة. بركة دمو نزيهة؟ لا نزيهة، الكل بالبيت ما في حدا برا غيرها. وليه؟ هلا امك بدها تنجلط، 12 حنك ضيوفها يا امك اليوم. لا تخافي، بتدفعنا نص حقهم وبتربح علينا كمان. ما تفتحوا لنا. اهلا وسهلا. لا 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 يبعث لي امها، لك شلون نسيناكم؟ خير ماما، من شو نسيتونا؟ إيه مو صرنا نحل ونربط، ما عدنا عرموش العرموط. مرت عمي نحن جايين لعندكم خميس وجمعة. اهلين وسهلين، فوت لكان لعند ريبال عم يستناك، اعمل معه برتية طاولة زهر. لا، الزهر ميكروب اخترعوه من شان العالم تنصاب بالتسطح الدماغي، انا ماني منصاب بهالميكروب. بدك تضل واقف هون مثل خازوق البحرة؟ فوت. لا بفوت بسلم على عمي ريبال بس من دون طاولة زهر. مرحبا جميعا. مرحبا شقيقاتي. اهلين نزيهة.